السلام عليكم خياتي، أزول فلاون، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة، ان شاء الله تكونوا ملاح خاوتي. انا اليوم حبيت ندير لكم تحلية بالبنان. ندير خاوتي، انا درته في congélateur قلت لكم، ومع الحليب ومع دقيق ارز، جوج مغارف مايزينا. دوك حنحرك الحليب هذايا، الحليب مع البنان bien sûr. voilà، انا ندير ثلاث بنانات، d'accord خاوتي، وحندير تحلية بارد. نحيتو قبيلة بارد خاوتي، والله نحيتو قبيلة بارد. اليوم هذا ما ندير، خرجت خاوتي الفطور عندي، ماناش كل يوم نطيبو ونخسرو كما يقول واحد. عيينا من التطياش، مانيش نطيش بصح quand même، d'accord خياتي. Voilà حتى كاع نديرو parce que راه بارد خاوتي، والله ما قدرتلو sincèrement، بارد بزاف. نحيتو صباحا وانا خليتو بصح في frigidaire، c'est pour ça. دوك ندير له الحليب و voilà، حنوري لكم كاع les astuces كاع. donc واش ندير؟ oh mon Dieu، خاوتي بارد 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 بارد. انا اللي شريتو كاع قلت لكم انا باش ناكل هكا، ما ناكلش بزاف بنان. دوك هادي ندير لها تحلية وندير، ما نديرش سكر خاوتي، tu vois، بلا السكر. هاد البنان يمدلو النكهة، وزاد بنان، سكر تاع البنان ماشي كيما سكر الاخر، فهمتوني كيفاش؟ malgré tout ماش مليح البنان بصح لي مرضى تاع السكر مو، بصح عنده les vitamines بزاف خاوتي، يمد الراحة، واحد ياكل ويرقد واحد. voilà، انا حبيت نوري لكم خاوتي. voilà le banane تاعي، يدي على بالكم راهي غير ربي اللي عالم بيها. دوك حنا ندير له الاخر باش انا نطحنو. voilà، نعقبو في هادي، ندير لتر حليب وعندي شوية هادي، هاي لتر حليب قيس برك ما نديرو. voilà، وندير معاه la vanille، d'accord خاوتي. voilà، يمد النكهه، d'accord. ودرك راح نديرو الاخر ونجي عندكم خياتي. la banane تاعي راني طحنتها، d'accord. voilà كيفاش تجي القوام، جا هايل، تقدري ديري les glaçons به كيما تحبي. voilà، انا نزيد الحليب شوية، نزيد الحليب. ديروا les glaçons خاوتي كيما تحبوا به. voilà، حبوباتي راكم تشوفوا. voilà، وانا نوجد دهان، ندير له شوية دهان. انا درت vanille، معليش نخلي هكا. voilà، هذا دهان اللي نشريه ليه ناكلو صحي، parce que خاوتي صحي. هاوك عندي شوية دهان، وانا درت هنا شحال وين وصلت 250 غرام بين دقيق روز، بين زوج مغرفات تاع المايزينا والاخر دقيق روز، d'accord. وهنايا قلت لكم راه déjà ثقيل، d'accord خاوتي. هذا تقدروه ديروه glaçons كاش خطر، بصح انا ما نقدرش ندير لها glace. شوفوا خاوتي كيفاش ثقيل، جا ثقيل، جا هايل. شوف والله غير جا ثقيل هايل خاوتي. وانا ندير. باش نحرك. انا حبيت تجيني حكمه روحها خاوتي، d'accord. انا مش حابة تجيني حكمه روحها، كي ما تحكمش روحها واش ندير بيها؟ تجيني بزاف جارية، انا ما نسحقش هكذاك. انا حبيت تجي وقفه. voilà خاوتي، شغل 4 مغارف لتر ونص حليب، d'accord خاوتي. donc هذا ما كان. ونزيد هكايا le beurre، نزيد شوية voilà parce que فرينه. voilà خياتي، هذا ما درت لها ni السكر ni والو خاوتي، ما درت والو parce que هي déjà ال banane هذا كيمد لها الحلو خاوتي. ومن بعد نرجع لكم، ما نطولش la vidéo حبوباتي. راه مازالو voilà راه يطيب. انا ندير له شوية، طحنت شوية كاوكاو d'accord parce que يديروا له داخل كاوكاو، نزوقو من الفوق تاني كاوكاو d'accord. على جاب على تاع ال banane على بالي تجي هايلة. وانا مازال راهي رحت لها غير بالعقل باش النيشه هذيك ما تحرقليش، ومع دقيقة روز حندير تحلية. عندي ياوت مو بصح ولا قلت الحليب كاين، ندير تحلية هادية بال banane. عندي banane كي يطول فريجيدير يخسر، d'accord خاوتي، يعني يابس ماهوش يخسر. voilà خمرت تحلية كنت ال banane هذه السماتيني. voilà 3 بنانين، لتر ونص ويفكيا، لتر ونص ويفكيا الزر ال banane ذو يفكيا يوغال دازوران. après سمارخ الكوكوط، après تا كوكوط رني غاس يفكيني، رني غاس امان، رني غاس vanille liquide نيا، رني غاس liquide باش تفك الريحة العالية. voilà رني غاس مرسوم كوذيا. voilà توراتك. voilà تخمر تحلية ولا العاديت. voilà ونيس على ال banane خام pourquoi pas. voilà في ستناتيني وان شاء الله وين تعجب. اسخمر الكاوكاو الداخل اسرنو سفلى كاكاتونا غتجي غتسمي frigidaire. après تنكزم c'est deux morceaux تجبد ذا مرسوم مرسوم d'accord. في ستناتيني وانا تقريت روحو غاس العقل كان parce que نيشه درت نيشه مع دقيقة روز. voilà la farine de riz. voilà ونروح بالعقل برك. اي واش نقول لكم خياتي، نتوما تقدروا ديروا السكر، كاس سكر صغير اللي يحب السكر تقدروا ديروا السكر، اللي ما يحبش السكر يدير في الريجيم. كفيه يعني الموز هذايا c'est bon. الموز هذا فيه كلش، فيه les vitamines، فيه كلش d'accord خياتي. الا تحبوا السكر ولادكم ولا تزيدي كاس سكر هكايا قي 100 غرام ولا هكايا 50 غرام 100 غرام على حساب الاخر. انا درت هنا 3 بنانات وانا ناكل مسوس خاوتي d'accord. والله يا خاوتي غير ندير الفلام، والله ما شعلت الضوء تمنوا بالله. دوك تجي la vidéo هادي تجي كاع كحلة la vidéo، معليش. ما شعلتش الضوء خاوتي، والله ما شعلت الضوء، نسيتو والله غير نسيتو خاوتي يا لطيف. voilà خياتي هاو بدا يتقال d'accord. وانا ندير له كاوكاو، انا نخدم ونمسح خاوتي. حبوباتي حندير له الكاوكاو. voilà واش ندير له لداخل parce que هاو بدا يعقد، وهذا ندير له من الفوق يجي هايل، تجي واحد التحلية هايلة خاوتي. شوفوا تجي واحد التحلية هايلة. اللوز ما درتوش في الغاز باش يدير. وانا حنديرو هنايا خاوتي. Voilà le moule نحب نديرو هنا. Voilà حبوباتي، شوف كيفاش جا ثقيل، جا هايل. راكم تشوفوا ولا الظلمة. انا قلت لكم دوك نقص ندير هنا خاوتي هادي باش ما الطبسي ما يطرطقش، parce que راني درت فوق الكوشة خاوتي، عذروني درت فوق الكوشة، c'est pour ça. Voilà خياتي، بسم الله. Voilà normalement راكم شفتوه. راكم شفتوه كلش. ياك راكم شفتوه خياتي. نديرو هكايا باش يحبط. Voilà جا هايل. Voilà خياتي، وانا واش نديرلو؟ نديرلو هكايا قبل ما يبرد، parce que على بالي يجمد دقيقة، فهمتوني؟ دقيقة يجمد خاوتي. هاي تحلية فيها les vitamines كاع d'accord خاوتي. كيما درت تحلية هذيك تاع الروز هذاك يسموه، هذيك ماشي هكا، هذيك ماشي هكا خاوتي. هذه بال banane d'accord خاوتي، هذه مع ال banane سيدي. Voilà كي تبرد ان شاء الله. Voilà حبوباتي كي تبرد نمسحو يدينا. Voilà حبوباتي، معليش هكايا برك les torchons هاد الملاح نشريهم على جال هذا. Voilà خوتي، ومن بعد نرجع ليكم تحلية تاعي نديرها داخل الفريجيدير تبرد، ومن بعد نرجعوا ليكم. شكرا حبوباتي.